ايه ده نسرين تخينا هناك هي اروح اتنمر عليه. ازيك يا نسرين يا تخين؟ انت بتتنورش عليا تاني. ما انت اللي تخين اعمل لك ايه؟ انا كده زعلت منك. دي لما عادت على المرجح انت تقيلة اوي قومي ولا تكسريها. فانا قلت لك ما تتكرياش عليا تاني، يلا امشي. طب تعالي وانا هخليلك بسكوت. واو! ايه ده اللي بقيتش سريعة؟ الخطوة اللي احنا هنخلي سلقة دوب. ايه ده؟ انا اتخنت ليه؟ طبعا انت هتدور عليا زي ما اتنمرت عليك. لا، انا مش هتنمر عليك عشان ما تتنمرش على حد. صح يا ياسين، انت بتتكلمي صح. المفروض يا ياسين ما تتنمرش على اي حد، سواء كان تخين او رفيع او صفته ايه. انا كده اتعلمت مش هتطير